بحبكم إن شاء الله دنيا وآخرة معاهم، روحي لهم الفداء. زين حبيبي، هذا الشاعر يقول: وبليلة نحو المدائن قاصدا فيها لسلمان بعثت مغسلا. بعدين يعاتب يقول: يا أمير المؤمنين، إيش بعد المدينة إلى المدائن، لكن الحسين هنا قريب منك، من النجف ما أجيت. يا ليت في الأحياء شخصك حاضر وحسين مطروح بعرصة كربلا، عريان يكسوه الصعيد مناب الزن. أفديه مسلوب الثياب مزربل. بعد أقول: ولصدره تطأ الخيول وحزين، ولصدره تطأ الخيول وطالما بسريره جبريل كان موكلا. أوالي عليك زيدي ولثغره، الله الله، ولثغره يعلو القضيب، وطالما شغفا به كان النبي مقبل. سيدي يا أبا محمد يا حسن ابن علي، روحي لك الفدا، أخاف الليلة الماضية ما أديت حق المجلس، أخاف أنا مقصر في قراءة مصيبتك والبكاء عليك، أريد هالليلة شوية أبكي أحبتك في مصيبتك. عاد الرجال من البقيع من دفن الحسن، الله الله. آه الحسين دخل الدار، بنو هاشم إخوته خلف. تدرون إخواني هسه هنا في الكويت حتى الحريم يجن إلى المقبرة، لكن سابقا ما كان، بس الرجال لما يرجعون من الدفن الرجال الحريم يلتفن حول الرجال، خصوصا بنت الميت وخوات. وين دفنتوا؟ منو حضار؟ منو كان في التشييع؟ يسألون. بعد جعلت بنات أمير المؤمنين يسألن الحسين عن دفن العزم، شلون الدفن؟ حضروا، اجت العشيرة الأحبة، شافوا الحسين لا ما يهدأ، الله أكبر، يرتجف ويبكي. فقالت العقيلة: أخي أبا عبد الله، ما لي أراك تجزع هذا الجذر، خويا شنو هالبكاء، أنت إمام الصبر والتجند. قال لها: أخي زينب ما تدرين أنا شفت في جنازة أخي الحسين، ماذا رأيت؟ قال لها: أختاه يا زينب، لقد رشق السهام إلى جسد أخي، لقد رموا جنازته بالسهام، ما وضعت جسده في القبر إلا وبعض السهام نابت في جسده. مظلوم غريب الحسن، ابكوا عليه هالليلة، آه ليلة الوحشة، ليلة الوحشة. يجتمع بنو هاشم وأخوات الإمام وبنات الإمام،
بيتهم مظلم الله يخليه إلكم آباءكم. ترى الآباء والأمهات ذون ضيوف عندنا يا مؤمنين، اعرفوا قدر آبائكم وأمهاتكم. ترى إذا راحوا بعد ما يرجعون، عزيزك إذا راح بعد ما يرجعون، ليلة الوحشة إذا صرخت زينب وقالت آه وحزن الحزين يموت. أبو فاضل سائر الإخوة ما يخلوها وحدها، ينوحون وياها يبجون وياها، لكن ليلة الوحشة للحسين زينب ما عدها أحد، ما عدها أهل، ما عدها عشيرة. أي الليلة دعيش والله اش مصيبة، اي بقينا حرم بالغضر. لذلك تقول هاليوم اول الصباح، اي فلا مثل عز كان في الصبح عزها، اويلي، ولا مثل حالين صار في العصر حالها. يلا انا كافي بعد، انا اديت دوري هسه لك، انت تقرا. اصبحت وشبول الهوى اشم حالي بعد ان شاء الله بحرم الحسين. تريد هناك اقرا لك، هناك توين وياي. اصبحت وشمول الهوى اشم حالي هذا حالي في الصبح، هذا حال زينب. اي ومسيت ما القناع والستار بالجفو، وما اشوف غير ايتام تتصارخ من الخوف. اويلي عليك، اي وين المعزه، وين زهره ذيك الايام قالها عن السجاد، يا عم شجاني حالك وانا ما اقدر اتحرك من مكاني. قالت يا نور العين عتب على زماني، اللي عن الكرار ابوها شلون تنضى. قم يا علي فما هذا القعود، وما عهدي تغض على القذاء، اجفى انا بويا هذا حسين بلا غسل ولا كفن، عار تجول عليه الخيل ميدانا. يا الله،